بون نوليو شويه نبداو واحد 20 بيرسون نبداو. الوغ دونك قبل ما نبداو اليوم هاد اللايف هذا بغيت نهضر لكم واحد اللعيبه. كنت صيفط لكم واحد كيستيونير ياك، كنت صيفط لكم واحد كيستيونير وجاوبتوني عليه. ملي ما فهمتش واحد الحاجه اخر لايف وصلنا ل 90 واحد ولا 95 واحد اللي شاف اللايف وبنادم تيجاوب وهادي ودي زيكزارسيس خدمنا كلشي مزيان. ولكن باش صيفط لكم انا هاد الكيستيونير ما لقيتش بزاف، يلاه لقيت شحال 35 اللي جاوبوني صافي. ما هادي ماشي خدمه، يعني تنخدموا معاكم تنعطيوكم باش تعطيونا صافي. المره الجايه نعطيكم شي كيستيونير حاولوا تصاوبوا. الوغ باش نبداو هذاك الكيستيونير اغلبيه ديالكم غلط في كرامه، يعني ديتيرمينون كاين اللي غلط فيه كاين اللي ما غلط فيه، ولكن اللي غلطوا بزاف فهاديك ريزوليسيون لينيير، يعني ديك الاخراني اكزرسيس الاخراني هذيك ساهل. دونك هذاك الا عارف نتايا ديتيرمينون تحسبها مزيان دونك نورمالمون غادي يجيك ساهل، ما خصوش يجيك صعيب صافي. دونك كنعاودو غير دايا كيستيونير، كنعاودو اكزرسيس 5 و 4. دونك كلشي تيسمع ياك، كلشي يسمع مزيان، كلشي يشوف مزيان. الوغ غنبداو بداك الكيستيونير. دونك شنو عندي، شنو كنت عطيتك تا on va y entrer. Donc exercice, je vais l'exercice 4 يمكن ديال الكيستيونير. شنو عطيتك x plus y moins z égale à 1. x moins z égale à 2 et y moins z égale à 2. donc هنايا شنو خاصني ندير؟ اول حاجه هنا شنو خاصني ندير باش يكون عندي بحال هكا شي سيستيم؟ اول حاجه خاصني نخدم دلتا، ضروري خاصني دلتا هي الاولى. شنو هي دلتا؟ قلت لكم داك النهار دلتا هي هادي. دونك دلتا لهنا شنو عطينا لي زيكس 1 1 0 1 1 0 لي زيغريك 1 0 1 1. هنا ما كاينش y دونك 0 وهنا كاين y دونك 1. دونك 1 0 1 زد moins 1 moins 1 moins 1. ça marche. alors دلتا ايكال شحال؟ غنمشي شنو قلنا داك النهار؟ قلنا داك النهار تنديرو بلس تنديرو موان تنديرو بلس. alors بلس 1 فوا هاد لا ماتريس اللي تيبقى ليا هنايا غنعاود دغيا اخر مره باش تنحيد شندير في الاول. تندير بلس 1 فوا شي ماتريس موان 1 فوا شي ماتريس بلس 0 فوا شي ماتريس صافي. بلس 0 فوا شي ماتريس. الا ما كان شي واحد تيسمع شي حاجه تبان ليه ماشي هذيك، الا كان شي فلو ولا شي حاجه يقول لك كتبها صافي. دونك هنا من بعد شنو نمشي ندير؟ بحال اللي ما كاينش، بحال اللي ما كاينش صافي. حيد عليا هذا بحال اللي ما كاينش، حيدو صافي.
شنو غادي يبقى لي في الاول؟ حيد بروميير لين، هادي حيدها، شنو غيبقى؟ غيبقى هذا، حيد هذا، شنو غادي يبقى؟ غيبقى 0 موان 1 موان 1، 0 موان 1 موان 1. دابا حيد الثاني، شنو غادي يبقى؟ 1 1 موان 1، 1 1 موان 1. دابا حيد الثالث، troisième ligne، شنو غادي يبقى؟ 1 موان 1 0 1، 1 موان 1 0 1. alors donc 1 fois واش فلو بزاف؟ شي وحده قالت لي فلو، واش فلو بزاف ما تيبانش؟ دونك اتون دونك راه حيت من الكونيكسيون بلاتي، واحد كاين اللي تيقول فلو، كاين اللي تيقول ديك راه كونيكسيون تمشي وتجي. واش دابا خدام مزيان؟ باقي فلو. الوغ الا باقي فلو اصبروا معايا. دونك غنعاود صافي، غنعاود الكونيكسيون ونكمل. يلا دابا يمكن مزيان. يلا سمحوا لي الكونيكسيون غادي تحمقنا. شنو قلنا؟ دونك غنمشيو نكملو. 0 فوا موان 1 سي 0 موان موان 1 موان 1 مع هاد موان هي بلوس 1 موان 1 فوا 1 فوا موان 1 سي موان 1 موان 1 في 1 سي 1 مع الموان سي موان 1 بلوس 0 بلا ما غاديش نديرها. 0 بلوس 1 سي 1 فوا 1 سي 1 موان 1 موان 1 موان 2 موان 2 سي بلوس 2 صافي. غنعاودو غير عندك x y موان z x موان z y موان z 1 1 0 1 1 0 1 0 1 1 0 1 موان 1 موان 1 موان 1 موان 1 موان 1 موان 1. دونك غنمشي ندير 1 0 موان 1 1 موان 1 ها هي 1 1 1 1 موان 1 راه هي 0 ما غاديش ندير. دونك 0 0 في موان 1 سي 0 موان موان 1 في 1 هي موان 1 مع الموان هي بلوس 1 موان 1 1 في موان 1 هي موان 1 موان 1 في 1 هي موان 1. الوغ هادي 1 في 1 هي 1 موان 1 موان 1 هي موان 2 فوا موان 1 فوا موان ياك موان 1 موان 1 هي موان 2 فوا موان 1 هي بلوس 2 دونك هي 3. ياك خذ معايا هادشي دغيا. هذا هو المشكل كان عندكم، كان عندكم مشكل في الديتيرمين. x plus y moins z égale à 1, x moins z égale à 2 et y moins z égale à 2. هذه اللي عطاتكم.
فاش لي سين غلطتو ولا انا اللي غلطت؟ يا دونك دلتا اكس شنو تنمشي ندير؟ دلتا اكس شنو تنمشي ندير؟ تنحيد لي زيكس صافي. دونك كنحيد لي زيكس كاملين صافي. دونك لي زيكس ما بقاوش هادو صافي. دونك كنمشي نعوضهم باش 1 2 2 صافي. 1 2 و 2 دونك كتولي لي 1 2 2 والاخرى ما تبدلوش 1 0 1 1 موان 1 موان 1 صافي. عندكم الحق هنا موان 1 ياك هادي موان 1 دونك 1 في موان 1 هي موان 1 هادي بلس 1 هذا مشى غيبقى 1 ياك. دونك هادي عندكم الحق 1 يلا. دونك ديال اكس شنو غنمشي ندير؟ هاد الكونيكسيون هادي حمقاتني 1 فوا لا ماتريس moins 2 fois matrice plus 2 fois matrice. Ça fait yeah. Donc 1, فاش نضربها؟ نضربها في هاد الماتريس هادي 0 moins 1 1 moins 1. هاد 2 فاش نضربها؟ 1 1 1 moins 1. هاد 2 فاش نضربها؟ 1 1 0 moins 1. دونك هنا اللي كان هادي اللي قلنا موان 1. دونك كنعاود 1 فاش نضربها 0 موان 1 1 موان 1 هي 2 في 1 موان 1 1 موان 1 راه هي و 2 1 موان 1 0 موان 1. الوغ شحال سطينا؟ شحال سطينا؟ 1 فوا 0 في 0 في موان 1 سي 0 موان ديال الفورميل موان 1 في 1 هي موان 1 مع 1 تولي 1 موان 2 1 في موان 1 هي موان 1 الموان ديال الفورميل موان 1 في 1 موان 1 مع الموان هي بلس 1 بلس 2 1 في موان 1 هي موان 1 ياك 0 بلس 1 سي 1 فوا 1 سي 1 غيتا دونك نتبعها معانا. هاد الكونيكسيون هي اللي خرقاتنا شويه سمحوا لينا. موان 1 بلس 1 مشى 0 2 في موان 1 هي موان 2 دونك غتعطينا موان 1 دونك دلتا اكس سي موان 1 صحيحه. دلتا اكس سي موان 1 ياك. دونك غنحيد هادشي هذا ديجا من بعد تلقاوه في يوتيوب صافي. غتلقاوه في يوتيوب هادشي. دونك دلتا اكس ايكال نكتبهم بعدا هنايا دلتا ايكال 1 دلتا اكس ايكال موان 1 غنكتبو دلتا ايكغيك اي دلتا المهم بلا ما نطولو صافي. دونك دلتا ايكغيك شنو نمشي ندير؟ غنحيد ايكغيك الوسطانيه غنعوضها باش 1 2 2 وغادي نحسب دلتا زد شنو هي؟ غنحيد زد دونك غنحيد هادي غنعوضها باش 1 2 2 وغادي نحسب صافي. عطاوني دلتا ايكغيك ودلتا زد شحال خرجت ليكم؟ دلتا ايكغيك شحال خرجت اي دلتا زد باش نعطيكم واحد لاستيوس باش تعرفوا واش جاتكم صحيح ولا لا. يلا دلتا ايكغيك شحال؟ يلا دلتا ايكغيك شحال؟ دلتا زد. من بعد شنو نمشي ندير؟ اكس ايكال دلتا اكس سور دلتا ايكغيك ايكال دلتا ايكغيك سور دلتا et z égale delta z sur delta. Alors, delta x, moi je vais nqsmou على 1. Delta x moins 1, donc moins 1 sur 1. Il y a moins 1. ايوب هاد ليكزارسيس ديجا عطيتكم انا واحد الكيستيونير ما عرفتش واش كنتي ديجا في اللايف اللي قديم اللي قبل من هذا ولا لا. ديجا عطيتكم واحد الكيستيونير باش تجاوبوني. دلتا y سي 2
دونك هنا واش دلتا إيكغيك 2 ولا موان 2 دلتا إيكغيك شحال قلت لكم z égale moins 3 donc أصبحت هذه moins 3 et هنايا صبحت 2 donc أصبحت هنا 2 هنايا moins 3 donc la somme يلا moins 1 plus 2 c'est 1 z شحال قلت لكم z moins 3 normalement je z moins 3 يلا سربي هنا z moins 3 alors donc là il y a moins 3 عطيتها y c'est 2 ولا moins 2 y et y est 2 غنمشي نشوف هادشي واش صحيح ولا لا x شحال هي غنعوض x moins 1 y 2 z donc x moins 1 y 2 هي plus 2 z moins 3 مع هاد moins تولي plus 3 alors moins 1 plus 2 هي 1 و 1 plus 3 راه 4 ماشي 1 فاش غلطتو عاوتاني جيتي لهنايا x moins 1 مع الموان موان هي بلس 3 عطاك 4 ماشي 2 يلا غنشوف x égale moins 1, y égale moins 1, y égale moins 1, صحور, y égale moins 1, y égale moins 1, عرفتي؟ هادي راه سي moins 1, دونك هانتوما غلطتو, يلا فيريفي معايا واش عندك صح, ديما باش تسالي, غير تتبع معايا, ديما باش تسالي هاد moins 1 هادي عوض هادشي هنايا, دونك x égale moins 1, y égale moins 1, moins 1 moins 1, il y a moins 2 plus 3 il y a 1 صحيح يلا صافي دونك سالينا واخا ضيعنا فيها الوقت بزاف على والو ماشي مشكل دونك دابا سالينا الديتيرمينون سالينا دونك راه عندكم مشكل كبير في الديتيرمينون هذاك ليكزام كامل اللي عطيتكم انا راه كامل غير الديتيرمينون خصكم تخدموه صافي عاودوا ديجا انا عطيتكم داك الكيسيونير تتجاوبوا تشوفوا شحال جبتوا واحد ديجا 18 تشوفوا شحال جبتوا وديجا تعطيكم لا ريبونس صافي دونك حاولوا تخدموا صافي هذاك راه ماشي صعيب غدا ان شاء الله دوزو اللي عنده نزار غدا يدوز امتحان عند نزار مع 5 يمكن دونك غنكملوا دابا الوغ دابا غادي نكمل الوغ قبل ما ننسى غنعطيكم واحد السيت ديالي فيه لي كور صافي غتلقاو دابا يلاه حاط لكم الكور ديال الماتريس كامل كيفاش نحسبوا كوماتريس كيفاش نحسبوا ديتيرمينون كيفاش نحسبوا ترانسبوزي كيفاش نحسبوا لانفيرس دو ميثود كوفاكتور و كورس اللي نديرو دابا صافي غنتنسالي ونعطيه لكم صافي يلا تبع معايا دابا لانفيرس حيد هادي يلا دابا شنو هي لانفيرس نورمالمون سي ا موان 1 ياك ا موان 1 نقدر نحسبها بكوفاكتور نقدر نحسبها باش واحد علاقه اخرى بكوفاكتور شنو هي دونك شنو هي ا موان 1 نقدر نحسبها بدو ميثود نقدر نحسب ا موان 1 ايكال 1 sur déterminant de A fois le com ديال A transposé
شنو معنيتها هذا؟ اول حاجه تحسب ديتيرمين صافي انت حسبتي ديتيرمين مزيان تدير واحد ابخي تحسب الكوماتريس او نوريكم كيفاش تحسبوا الكوماتريس وفي الكور غنعطيكم راه فيه كيفاش تحسب الكوماتريس ديالك صافي من بعد تدير له ترونسبوزي ديال يعني لين تيولي كولون كولون تيولي لي دابا لا الكوماتريس ماشي هي كرامر راه السوليسيون كيفاش نحل واحد السوليسيون واحد السيستيم كيفاش نعطي واحد السوليسيون بواحد السيستيم ما عندها حتى شي علاقه كرامر مع الكوفاكتور الميثود الثانيه ندير دابا تتسمى غوس شنو هي الغوس تنكون في ا فوا اي ياك تنولي في اي ا موان زد صافي دونك اكتب معايا هادشي من بعد نصاوبو تنكونوا في ا فوا اي تنوليو في اي ا موان كيفاش دغيا غندوزو دابا ليكزومبل ديال غوس كيفاش نحسبو غوس وكلشي يتبع وكلشي حدا هو لقاو السير هادشي راه صعيب هادي هي اصعب حاجه كاين يا صافي نخدموا ليكزومبل اللي عطيتكم ديجا في الكور اللي تلقاو قلت لكم لا تلقاوه السيت نخدموا داك ليكزومبل باش تكون في الدار تخدم تعرف اش دير دونك غنكتب لا ماتريس ديالي كتبوا معايا نتوما سينو نعطيكم شي 5 دقائق في الاخر ا ايكال 1 2 1 2 1 4 0 4 0 1 moins 1 2 2 moins 1 2 2 يا ça marche يا بسم الله يا بسم الله دونك دابا شنو قلنا تنكونوا في واحد لا ماتريس ا يعطيك هاد الماتريس هادي يقول لك عطيني الكوفاكتور ديالها شنو غادي دير هاتي واحد الدقيقه يعطيك هاد الماتريس هادي يقول لك عطيني لانفيرس ديالها بكوس تنضرب بكوس دابا ميثود كوس غتمشي دير ا اي ايكال ا غدير ا تكتبها 1 4 moins 1 2 0 2 1 1 2 ودير واحد الخط بحال هكا وغادي دير اي قلنا عليها هي لا ماتريس ايدونتيك اي هي لا ماتريس ايدونتيك دونك تيكون في الدياغونال ديالها تيكون لي 1 هنا تيكونوا ال 1 واخرين كلشي زيروات ما حدا هادي 3 هادي ماتريس 3 دونك حتى اي تكون 3 دونك غتكون 1 0 0 0 1 0 0 0 1 صامت هذه هي اول ايطاب بعدا هي الايطاب الاولى يعطيك على شي حاجه يعني راك عارف الكوس كيفاش تبدا ثاني حاجه البيفو هو الرقم اللي عندك هنايا هذا ضروري خاصو يكون ايكالا 1 صافي ضروري خاصو يكون هنا هي عندنا 1 دونك مزيان الا ما كاينش عندنا 1 من بعد نطيحوا في واحد ليطاب ما عندناش 1 نقول لك انا اوريك كيفاش نبدل نردها 1 دونك دابا هنايا عندي 1 دونك غندوز ليطاب 2 دونك الا عندي 1 ندوز داكشي اللي تحت ال 1 كامل خاصو يولي دي زيرو يعني غنحيد دابا صافي دونك داكشي كامل اللي تحت ال 1 خاصو يولي دي زيرو يعني 4 غتولي زيرو وموان 1 غتولي زيرو صافي دونك 4 غتولي زيرو وموان 1 غادي تولي زيرو غنمشي نكتب هادشي اش غنمشي ندير اللين ديال هادشي باش تكونوا في الدار تعاودوا الفيديو هادشي تنقولوا حاولوا تكتبوه صافي اللين ديال البيفو ما تيتقاسش عندك البيفو هذا هو البيفو هو الان هو اللي بالاحمر دونك هاد اللين هذا ما غاديش نقيسو كامل دونك اللين ديال البيفو غير نردو 1 البيفو نردو 1 نكتب اللين ديالو دونك ها ندير 1 2 1 1 0 اي 0 صافي دونك هاد 1 هذا هو اللين ديال البيفو دونك اللين ما تتبدلش ليا
1, 2, 1, 1, 0 et 0. Ça marche. Après, دابا هاد الكاتر هادي خصني نردها انايا زيرو. هاد الكاتر هادي خصني نردها زيرو هي اول حاجه. هادي الى لين دوزيام لين دونك ها هي نكتبها حداها L2 ايكال تبع معايا L2 ايكال L2 صافي. دابا هاد L2 هادي تولي بلاصه 4 تولي زيرو دونك 4 عندي 4 موان ولا بلوس شي عدد باش تجي ايكال زيرو. هاد 4 شنو خاصني نقص منها 4 دونك كندير 4 ناقص 4 ياك وكان هذيك اللي نقص منها خاصني تكون عندها علاقه بهذا دونك تبان انا كتبان هي انا نشرحها L2 moins 4 L1 شنو معنيتها 4 موان 4 في 1 يعني ديما عندي خاصني ندير الغولاسيون مع اللين ديال البيفو ديما خاصني ندير لا غولاسيون مع اللين ديال البيفو دونك هاد الان فاش نضربها نضربها في 4 باش تجيني 4 ناقص 4 صافي دونك ديما اللين اللي غادي نبدل اللين اللي غادي نبدل نبدا الزيرو خاصني ندير شي غولاسيون مع اللين ديال البيفو دونك خاصني هاد 4 موان ولا بلوس شي عدد فوا هذا ديما صافي 3 هاد موان 1 حتى هي خصنا نردها زيرو هادي الى لين 3 ايكال ديما هي لين 3 دونك موان 1 موان ولا بلوس شي عدد فوا 1 دونك غندير عندي موان 1 باش تطلع ليا زيرو دونك موان 1 غندير لا الصوم بين هذا وهذا غيطلع ليا زيرو صافي دونك ديما تنقلب على الغراسيون ما بين هذا والحمار دونك موان 1 بلوس 1 هي زيرو دونك لين 3 بلوس لين 1 صافي دونك دابا هادشي غنديرو على هذا كامل وهادشي غنديرو على هذا كامل ياك الكوف ياك دونك دابا شنو هي 4 عند لين 2 هي 4 موان 4 فوا 1 4 ناقص 4 هي 0 0 اللي عندي 0 موان 4 لين 1 ديالها هي 2 4 فوا 2 هي 8 هي موان 8 عاوتاني 1 موان 4 فوا 1 موان 4 هي موان 3 0 moins 4 fois 1 il y a moins 4 ça fait 1 moins 4 fois 0 il y a 1 0 avec 0 alors donc d'abord غادي ندوز لهذا لين 3 plus لين 1 donc هذا plus لين 1 باينه لا الا صون moins 1 plus 1 0 2 plus 2 4 2 plus 1 3 0 plus 1 1 0 plus 0 0 1 plus 0 1 ياك كتب هادشي دغيا باش عاد ندوز ياك دابا عندي البيفو الاولاني هو 1 تحت منه الزيروات مزيان دابا هذا ما نبقاش نجاوب بحال ما عنديش صافي بحال ما عنديش دونك دابا البيفو غادي بحال الدياغونال هذا هو البيفو الاول هذا هو البيفو الثاني هذا هو البيفو الثالث دونك عندي دابا هذه صافي حيدها عليه بحال ما كايناش هذه بحال ما كاينه صافي ما بدا نخدم هذه نخدم عليها دونك هذا البيفو الاول اللي خدمته دونك اللي موراه يكون هو هذا دونك موان 8 هذا هو البيفو دونك هذا هو البيفو صافي دونك هذا هو البيفو هذا اول حاجه خاص البيفو زين بلا ما فهمتيش تبع معايا هذه وتفهمي الخط دونك هذا موان 8 هذا شنو ندير ليه هذا موان 8 خاصنا نردو 1 ديما البيفو خاصو يولي 1 صافي اللين ديال البيفو خاصو يولي 1 اما غنضرب ولا غادي نقسم اللي كان عندي موان 8 باش تولي 1 دونك غنضربها في موان 1
1 sur 8. عندي هنايا 6 غنضربها في 1 sur 6. عندي هنايا 1 sur 3 غادي نضربها في 3. دونك اول حاجه هاد موان 8 خاصني نردها 1. دونك غنمشي يا هادي فين جات لين 2 سميتها غوس. دونك هادي جات في لين 2 ها هي لين 2. شغندير ليها غادي نقسمها على موان 8 باش تولي ليا ايكال 1. هادي موان 8 غادي نقسمها على موان 8 باش تولي ايكال 1. ها هي دونك لين 2 دونك هي موان 1 sur 8 fois لين 2. دونك باش طير ليا هاد موان 8 تولي ليا 1 خاصني نضربها في موان 8. دونك غنضرب هاد السطر الثاني كامل في موان 8. ها 0 في موان 1 sur 8 سي 0. موان 8 في موان 1 sur 8 سي 1. موان 3 في موان 1 sur 8 مع الموان هي بلس 3 sur 8. موان 4 في موان 1 sur 8 موان مع الموان مشى 4 sur 8 سي 1 sur 2. 1 sur 2, 1 fois moins 1 sur 8, c'est moins 1 sur 8. 0 fois moins 1 sur 8, c'est moins 1, 0. وي غادي يبقى في اللايف. يلا دونك دابا ساليت هذا ها هو 1 غنكتب هادشي الاخر كما هو. حدا راسك هنايا راه ماشي دابا تاخد الزيروات تتكتب داكشي. دونك 1 et 2 1 1 0 0 0 4 3 1 0 1. يلا الوغ دابا شنو قلنا قبيل؟ البيفو ايكال 1 مزيان. ثاني حاجه اللي فوق البيفو ولا اللي تحت البيفو خصو يوليو دي زيرو. دونك ها هو البيفو. دونك اللي فوق البيفو خاصو يولي زيرو واللي تحت البيفو خاصو يولي زيرو. يا دونك بما ان داكشي اللي فوق ما عندي ما ندير به غنمحيه. دونك باش ما تدوخوش هادي الماتريس الاولى هادي 2 هادي 3 الكاتر هنا نخدم على هذاك غنمحي هادشي دغيا. لا ما تخافيش مولا ما تخافيش ان شاء الله كلشي غيتشرح كلشي غادي يتفهم. يلا دونك شنو هي هاد 1 مزيانه هذا هو البيفو 1. دونك 2 خاصها تولي لها 0 و4 خاصها تولي 0. غنمشي نكتب هادشي بعد. شنو قلنا ليد البيفو ما يتقاسش. ها هو حتى هنا ردو 1 غنكتبو هادي 4. هنا رد البيفو 1 غادي نكتبو. انا رد البيفو 1 هو رديتو 1 دونك غادي نكتبو دابا صافي. دونك غنكتبو 0 1 3 sur 8 1 sur 2 moins 1 sur 8 et 0. سلمى هذا هو الجهد. هذا هو الجهد زعما راه داير فوق جهدي باش نشرح الماكسيموم ديال الشرح. الوغ دونك هاد 2 هادي خاصنا نردها 0. دونك 2 خصني نشوف مع 1 ديما تنشوف الريلاسيون مع اللين ديال البيفو. دونك مع هاد 1 دونك 2 غنمشي نكتب بعدا كاينه هاد لين اللي غنبدل لين 1 ايكال لين 1. دونك شنو غادي ندير؟ دونك شنو غنمشي ندير؟ دونك شنو غنمشي ندير؟ هاد 2 هادي كيفاش غنردها 1؟ دونك 2 موان شحال؟ فاش غنضرب هادي؟ غنضربها في 2. دونك 2 إلا ضربت هادي في 2 دونك غتجيني 2 موان 2 في 1 هي 2 دونك 2 موان 2 سي 0. دونك مزيان. دونك باش تولي هادي 0 اش غنمشي ندير؟ لين 1 هي 2 موان 2 لين 2. دونك ديما حدا راسك هنا راه ديما تندير غولاسيون مع اللين ديال البيفو يعني مع هاد 1. دابا هاد الكارت هي تولي 0 دونك لين 3 كارت جات في لين 3
égale ligne 3 يلا 4 مع ال 1 كنمشي ندير دونك 4 موان 4 نورمالمون 4 موان 4 فاش نضرب هاد 1 هذا في 4 دونك كتجيني 4 موان 4 دونك ligne 3 موان 4 ligne 2 صافي يلا غنمشي نكتب هادشي كامل لينات دونك ligne 1 موان 2 ligne 2 ligne 1 1 دونك هادي ligne هي 1 هي 1 moins 2 ligne 2 moins 2 fois 0 ça va moins 2 fois 0 c'est qu'il y a 1 et non 0 هذا 1 moins 2 ligne 2 2 ligne 2 2 3 sur 8 شحال صدق 6 donc 1 moins 6 sur 8 انا ديجا حاسب هادشي donc ça fait 1 sur 4. Ça fait 1 moins 2 ligne 2. 1 moins 2 fait chi. Moins 2, 1 demi. Alors ça fait 1, 1 moins 1 c'est 0. Elle dit 0 moins 2 fait chi. Moins mal moyen plus 2, 1 sur 8. Il y a 1 sur 4. Zéro moins 0, là, 0. Yeah. Alors, donc, ligne 3, moins 4, ligne 1. Donc, ligne 3, on a la ligne 2. Donc, 0 moins 0, c'est 0. Et c'est 0. Okay. 3. Ligne 3, c'est 3. Moins 4. Ligne 2, il y a 3 sur 8. Ça fait donc c'est 3. نشوفوا c'est 3 alors c'est 3 ياك هادي 1 moins 4 1 sur 2 4 sur 2 c'est 2 1 moins 2 et 1 c'est 1 donc شحال عطينا هادي يلا donc شحال عطينا ligne 3 ligne 3 c'est 1 moins 4 ligne 2 donc شحال عطيك 4 على 2 هي 2 donc moins 1 alors هادي c'est 0 moins 4 moins 1 sur 8 1 demi هادي أصدق 1 moins 4 fois 0 اللي هي 1 يلا غير شوية عليكم غير شوية عليكم هادشي شوية قاصح ولكن غير الخدمة غادي راه متبعين معايا بخير كلشي تيجاوب مزيان موانزة صامة فين كاينه شي موان هذيك 3 sur 2 شكون لينا هادي 3 sur 2 يا دونك دابا فين هو البيفو شحال هنا البيفو يلا قولي شحال البيفو دابا نون سميرة كلشي مزيان كلشي خطا مزيان يلا شحال البيفو دابا يلا كتب لي وقولي شحال البيفو برافو عليك 3 sur 2 ماشي 3 فين جات 3
سال واحد انا صحيتها 3 سور 2 هذيك 3 سور 2 3 سور 2 دونك دابا البيفو جديد هو 3 سور 2 يلا حاولوا تلقاو شي غولاسيون ما بين هذا وهذا. ما اول حاجه خاصني ندير شنو خاصني ندير كتب ليا شنو خاصني ندير دابا اول حاجه اول ايطاب دابا شنو هي يلا ليطاب الاولى شنو هي دابا اللي خاصني ندير يلا اكزاكتومون سلوى هي اللي جاوبت هاد البيفو هذا 3 سيرو تولي ايكال 1 كيفاش ندير شوف ديما معايا البيفو غضربو في المقلوب ديالو كان 1 سالت الحفله ما كانش نضربو في المقلوب ديالو دونك 3 سيغ 2 فاش نضربها في 2 سيغ 3 صافي دونك هادي 3 هذا كان دونك هذا هو اللي غنخدم عليه راكم غاديين فهم شي حاجه حبس دابا مابقاوش غاديين وي غنردو البيفو ايكال 1 دونك هاد 3 هادي 3 سيغ 2 غتولي ليا 1 يلا دونك ديما نعاود ديما البيفو غادي نضربو في المقلوب ديالو في لانفيرس ديالو الا هو 3 سيغ 2 نضربو في 2 سيغ 3 الا هو 5 نضربو في 1 سيغ 5 صافي يلا نبدا باللين ديال البيفو لين 3 دونك لين 3 ايكال 2 سيغ 3 في لين 3 يلا 0 0 3 sur 2 2 sur 3 1 moins 1 2 sur 3 moins 2 sur 3 1 demi 2 sur 3 1 tiers 1 2 sur 3 هي 2 sur 3 يلا ونكتب لك شي الاخر اللي عندي 1 0 1 4 0 1 3 sur 8 0 1 sur 4 0 1 sur 2 moins 1 sur 8 0 تبع معايا هنايا تبع معايا شوف هنايا غلط تديرو كاملين تكتب لي البيفو هنايا هاد 0 ترد 1 وتمشي حسب ديك الساعه يرد هادو ديال 0 ما عندكش الحق تكتب هادشي تكتب هادشي عاد تبدا تردو كيفاش نديرو هاديك الا عندي ديجا 1 ما انا ما عنديش 1 دونك عاودت الخدمه صافي يلا لا شوف كوفيد 19 موروكو ما عرفتش سميتك شوف اخي ها انت عندك الان هذا هو البيفو دابا هذا هو البيفو دونك هذا وهذا نخدمو على الان ديما تخدم على اللين بالبيفو الا عندي الحق فيها اليوم باينه نديرو شي 3 السوايع كيما التاريخ ماشي كرداتي تاع يلا يلا دابا شنو نرد انايا ايكال 1 هذا نردو ايكال 1 هذا نردو ايكال 1 يلا نمشي نكتب دابا داك العجب ديالي لين البيفو شنو اول حاجه نمشي ندير دابا تبع شنو اول حاجه نمشي نكتب ياك جاوبوني دغيا شنو اول حاجه نمشي نكتب برافو عليك سلوى مي دابا شنو نمشي نكتب هنايا لا غير قبل من داكشي شنو نمشي نكتب في هاد هادشي اللي عمرت هنا هاد لا ماتريس
شنو نمشي نكتب فيها دابا؟ يلا جاوبوني. الوغ تبع معايا، غير ناض البيفو ايكال 1 نكتب لا لين البيفو حيت ما تقاسش ليا، هادي ديما خصني نديرها صافي. دونك 0 0 1 moins 2 sur 3 1 sur 3 2 sur 3 صافي. ديما غير ناض البيفو ايكال 1 لا لين البيفو ما غاديش تقاس. دونك الوغ هاد 1 sur 4 3 sur 8 خصنا نبدا ايكال 1 صافي. دونك باش يكون عندي هنايا 1 سهله غنضربها في نفس العدد اللي عندي هنايا صافي. دونك 1 sur 4 تنقص 1 sur، دونك غنضرب هادي 1 sur 4. دونك شنو غتعطيني؟ غتعطيني لين 1 ايكال لين 1 moins 1 sur 4 لين 3 ou ligne 2 égale ligne 2 moins 1 sur 4 ligne 3 sur 8 ligne 3. ياك دونك شنو يعطيني الحساب هنايا؟ دونك غنبدا بهذا، هادو ما غاديش يتقاسو، دونك تبع معايا هادشي عمرو يتقاس حيت ديجا خدمناه صافي. لي بيفو اللي خدمنا عمرهم ما يتقاسو، هذا خدمنا هذا خدمنا عمرهم ما يتقاس. دونك ديما تكون عندك 1 0 0 1. شنو بقى ليا؟ بقى ليا هذا، دونك عندك 1 sur 4 ها هي 1 sur 4 هي لين 1 moins 1 sur 4 fois لين 3 ديالها شحال؟ 1 fois 1 سي 0. يلا شنو عندي؟ 0 moins 1 sur 4 في اللين ديالها moins 2 sur 3 moins مع الموال مشى و 2 sur 12 هي 1 sur 6. الله أكبر. دونك عاوتاني عندك 1 sur 4 moins 1 sur 4 fois 1 sur 3 هي moins 1 sur 6. كاين شي حاجة في هاديك بلاتي؟ راسك 1 sur 6. دونك شحال صدق هنايا؟ دونك 1 sur 4 moins ياك 1 sur 6. دونك 0 عندك 0 0 moins 1 sur 4 2 sur 3 شحال صدق؟ moins 1 sur 6. Alors, deuxième ligne, à 3 sur 8. Yeah. هذا 3 sur 8 نيشان 0 يعني بلا ما تهضر عليه. 1 sur 2 شنو عندك؟ 1 sur 2 moins 3 sur 8 fois moins 2 sur 3. أصدق 3 sur 4. هذا moins 1 sur 8 moins 3 sur 8 1 sur 3. أصدق moins 1 sur 4. 0 moins 3 sur 8 في ligne 3 2 sur 3 c'est 1 sur 4. نتمنى ما نكونش غلطنا في الحساب. ياك دونك دابا هنا سالينا دونك ا موان 1 هي هادي هانت باش بدينا ب ا سلاش اي اخر سطر جينا في اي سلاش
A moins 1. دونك هذه هي A moins 1. يلا اش يبان لي شي لا ميمكنش ليا حيت ديجا انا درت لا سيونس هادي راهي زايده. انا ديجا درنا لا سيونس جودي يمكن مبقيتش عاقل. دونك هذا حيت سمعتكم عندكم ليكزامبل تا ديال نجا داكشي علاش. يا دونك نعطيكم دابا انا اكزرسيس حسبوا لي ا موان 1. Et عطيتك انا دابا ا ايغال 1 لا 2 1 moins 1 3. Calculer. عطيتك هذه ساهله. Calculer a moins 1 ياك سير. يلا يلا سيرفيو.
يلا دونك نبداو. كاين اللي خدمه؟ ميمكنناش نخدمو كلشي، تناخد داكشي الماكسيموم ديال اللي تيكونوا في ليزيكزام وتنعاودوهم. ميمكنلكش دير كلشي، راه حتى نديرو غير سيونس ساعتين ساعتين الا ربع، ميمكنناش نخدمو اي حاجه. دونك غنحاول اليوم نخدمو كوز ونخدمو شي حاجه في سميتو، شي حاجه في ليكزام في السيري ديالي. يلا يلا كنبداو. دونك هنايا اول حاجه نمشي نكتب لا ماتريس ديالي ا تيري اي ايكال 2 1 moins 1 3 تيري. هنايا اي عندي هنايا ا كاري، دونك كتكون اي غير صغيره. يلا اول حاجه شنو غنمشي ندير يلا يلا قولوا لنا شنو غنمشي ندير دابا. الوغ دونك هاد 2 هادي خصنا نردها ايكال 1 هكذاك. دونك هاد 2 هادي غنردها ايكال 1. دونك غنمشي ندير عندي لين